عليكم احبابي حبيباتي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ كيف اموركم؟ ان شاء الله طيبين. كيف الصحة؟ ان شاء الله بخير وعلى خير. طلعوا يا حبايبي على الحب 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 يا امي، الحب وما ازكاك ما الحب. سمكات سمكات، والله بموت في السمك واشتقت للسمك ونفسي اكل سمك. okay هو مش زي سمك المغرب. انا معي اختكم بتجهز حالها، بتجهز قعدتها، بتجهز امورها. هون جابوا لي الاكلات، هذا متبل بشهي، متبل باذنجان. هذه السمكة مشوية على الفحم مع البطاطا، وهذا سمك مقلي. اختكم شو بدي احكي لكم يا جماعة، فرحتي لا تصور، فرحتي لا تصور، يما الحب يما. okay واكلنا هون. اختكم هيها بلشت تاكل، بسم الله علي، اسم الله علي يا جماعة please. طلعوا كيف بقولها، يا حبيبتي انت، يا عمري انت، يا حياتي انت. يعني لازم تدلعيها السمك من طبيعة الحال، لازم تدلعيها قبل ما تاكليها، لازم تقولي لها هاي حبيبتي كيفك، شو اخبارك، من وين ابلش؟ ابلش من البطن ولا ابلش من الجنب ولا ابلش من الراس؟ بصراحة اكد احكي لكم الصراحة، يعني انا بحب ابلش من كل الجهات، يعني بحب اكل كل الجهات مش جهة واحدة، يعني ما بحب. بسم الله علي، اسم الله علي. اختكم اشتغلت حبه حبه، قلنا بسم الله. هون الكولا تبعتي. وريتال طبيعة الحال، ريتال زي العادة ما حبت تاكل معي سمك، قدتها على الشاورما، بس أنا ما صورتكم إياها لأني ما بحب أدخل إشي مع السمك، يعني بكون بهين السمك إذا بحط لكم شاورما معاه، يعني بجرح مشاعرها للسمكة، وأنا كل ولا مشاعر السمكة تنجرح، لا والله. أختكم هون بسم الله، تعرفوا لو ما كنت في مطعم يا ويل قلبي، لو ما كنت في مطعم يا ويل قلبي شو كنت أعملكم فيها السمكة. بس في مطعم يعني لازم أكل برستيج هيك وأعيش اللحظة عرفتوا كيف؟ هاي أنا بلشت أعيد عليها، اسم الله علي. بس والله يا جماعة ما أكلت إلا حبة، ما باكل كتير الحمد لله، ما باكل كتير. شايفين كيف؟ والله ما باكل كتير. هون بعدين ركبنا وطلعنا جولة على البحر وغيرنا جونا بالبحر، وكانت يومنا كتير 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 حلو. أجواءنا كانت اليوم حلوة كتير. طلعنا تغدينا برا، أكلنا سمك وشربنا عصير ليمون بالنعناع وقهوة حلوة، وتفرجنا على البحر. لا تنسوني من ال like والاشتراك وتفعلوا الجرس.